بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم حبوباتي في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وفي صحة جيدة يا رب. ونرحب بزاف بالمشتركات الجدد، نقول لكم مرحبا بكم حبوباتي معنا، بارك الله فيكم على الدعم تاعكم. وبلا ما ننسى حبوباتي القدام نقول لكم ربي يخليكم ليا وبارك الله فيكم على الدعم تاعكم. وكون ماشي نتوما كيما قلت لكم حبوباتي، لو كان ماشي نتوما ودعمكم قناتنا ما راهيش واصله الا هنا. المهم حبوباتي، وتاني بغيت نشكركم بزاف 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 على التفاعل تاعكم اللي كان في الفيديو اللي فاتت. بلا ما نطول عليكم، اذا تشوفي قناتي لاول مرة ما تنسيش الاشتراك في القناة، و bien sûr قبل ما نبدو الفيديو تاعنا حبوبتي فضلا وليس امر خلي لي ال like تاعك اللي يحفزني واللي يخليني نواصل للقدام. المهم حبوباتي، هنايا la vidéo تاعنا بديناه بالنشاط بالحيويه كيما عودتكم ام سيفو. هنا بزاف مشتركات اللي قالوا لي باش راكي تنقي la chambre تاعك الزداج تاعها. alors نقول لكم حبوباتي، بهذا الماء تاع الزداج اللي راه موجود في اي محل تجاري كيما راكم تشوفوا هذاك الزداج. وننصحكم اللي باغي تشري une chambre هكا coucher، نقول لك évitez اللي فيها زداج في الماريو، لاخاطرش طباله طباله، surtout اللي عندها الغريان. تمسحيه اليوم دوري غير دوره تعاودي تلقيه كيما هو. هنايا مسحت تاني la poussière تاع la coiffeuse تاعي، وساويت ال matelas تاعي كيما شفتوا ال couvre-lit، وخرجت من la chambre تاعي بعد ما عطرتها وخليت لها الطاقة محلولة. هنايا هادو هما les épices اللي بغيت نشاركهم معكم، اللي انا ما نستغناش عليهم في الطياب تاعي. شوفي اي مبتدئة لها تشوف الفيديو تاعي ولا اي وحده تتبعني هنا في الفيديو، نقول لك هادو هما nécessaires في الكوزينة الجزائرية تاعنا. كاين كما راكم تشوفوا سكين جبير، فلفل الكحل، كركم، فلفل الاحمر، و bien sûr هنايا وكما قلت لكم حبوباتي تاني الكبابه. دوك نقول لكم كبابه انا فاش نستعملها. وشريت هاد البيكربونات باش نديرو الخلطة السحريه اللي دارت حاله في المواقع التواصل الاجتماعي، والصراحة انا وليت تاني جربتها، عطات نتيجة مليحة ما شاء الله. وهنايا تاني قبل نستف les épices تاوعي نغسلهم كاع القروع تاعهم، نغسل لهم كاع هذوك ال porte-épices تاعهم، ومن بعد ننظم كل حاجة في بلاصتها. هنا الخلطة السحريه البنات، شوفوا انا مولفه ندير الجال العملاق هذاك الاخضر اللي داير كيما البتراء، هذاك نديره في قرعه كيما هكا وندير معاه الماء ونخلطه ونقعد نستعمل فيه. هاد المرة راني ما لقيتهاش في الحوانيت اللي حدايا، وكي خرجت راح لي من بالي باش نشريه. المهم نسيته، كان عندي بزاف صوالح شريتهم donc نسيته. هنايا شدرت في هذه الخلطة، هنايا كاين زوج خلطات، soit تبغي الجل العملاق مع الماء ولا البيكربونات مع الخل الابيض، تزيدي معاها شوية ايزيس وديري الماء وتخلطيهم، وها هي الخلطة تاعي واجدة معايا. هنا البنات كيما الفريجيدير، كيما la chambre تاع بناتي، كيما المهم كاع حاجة هكا اللي نمسح لها الغبرة وهذا اللي تكون فيها بزاف les taches، نستعمل هاد الخلطة السحريه. هذه هي البنات. وهنايا مورا اللي كملت الخلطة السحريه جيت هنايا هادوك تاع les épices تاعي القرع كاع غسلتهم، كانوا حالتهم حاله، ماشي كانوا حالتهم حاله، كان فيهم كاع غير شوية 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 donc. وهادوك les épices حسيتهم باللي بردوا كي شغل مين كان باقي فيهم غير شوية شوية. قلت اللهم مادامني شاريه صوالح جدد كلشي نقيسها عليا ونغسل هادوك القرع الله الله، ومن بعد نعاود كيما كان الحال نعمرهم وننظمهم. هنايا البنات هادو يشدوا بزاف كيما راكم تشوفوا وحدي، نحتاج سيفو راه مريض كيما راكم تشوفوا. هذا هو اللي شدني عليكم هنايا نقطع لكم الفيديو. هذا هو اللي شدني عليكم غير مرض ولادي، راهم في حاله البنات ب la grippe الكحه. نقول لكم حافظوا على ولادكم، انا في الدار عندي الحمان وكي يخرجوا هكا لداك البرد هو اللي يضر. المهم كيما قلت لكم غادي يقولوا لي بزاف علاه كي تخليهم يخرجوا، ماشي يخرجوا برا هكا ماما طبطب ولا mon père ولا اي واحد جار ولا هكا، شغل يخرجوا يجروا كي نحل الباب. Donc هذاك البرد كي شغل هما حاميين مع هذاك البرد يولوا حاله. المهم هنايا نولوا الموضوع تاعنا، الله يشافي وليداتي وليداتكم كاع يا رب العالمين. هنا كيما راكم تشوفوا غسلتهم ودرتهم هكا فوق ال torchon ناشفة يقطروا. شوفوا ما نشفتهم ما والو البنات، درتهم غير يقطروا وخليتهم. خليتهم قعدت نقدم في صباحي وعاودت وليت لهم. شوفوا كيفاش لقيتهم ناشفين ما شاء الله. هنايا هذوك اللي فيهم الاصفر الكركم والزعفران ما يطيروش زعما، غير الا درت لهم جافيل وخليتهم وهذا، بصح المهم نقيتهم وصاي. هنا كانوا هادو عاملين، غسلتهم غير من برا، فيهم واحد ريحه وخزامه، واحد كمون، واحد راس الحانوت، واحد قرنفل. هنا donc كان عندي فيهم شوية شوية، وكانوا شغل ما كانش عندي les épices هادو، donc خليتهم غير كيما هما كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نقعد شغل نعمر فيهم. هنايا القرع كانوا عندي واحد 10 ولا 12. هنا قسمت شغل les épices فلفل الاحمر درت زوج قرع، كركم درت زوج قرع. هذه هي البنات. و même هنايا حتى هذاك البيكربونات درته في وحده كيما هكا، شغل قرعه في هادو تاع les épices هكا باش شغل تقعد قدامي وباينه بلاصتها. المهم هذه هي. هنايا même الكبابه درتها كيما هكا. المهم كل حاجة نظمتها، وها هي porte-épices تاعي ولات ما شاء الله. هنايا بزاف تاني اللي سقسوني قالوا لي يا درا مليحة ماشي مليحة، ما نقولكمش ماشي مليحة، مليحة بصح شهية. هذاك l'argent اللي فيها من الفوق في ال bouchon شغل بالحك وبالغسيل بالوقت كي نقولوا يطير، فهمتوا البنات؟ انا راني عاد باغي نشري له واحد ماشي كي طالع هكا argent، نعاود لهم كاع ان شاء الله مورا اللي نسلك، ماشي كاع دروك. هنايا ال potager تاعي ولا ال plan de travail تاعي خويته كاع من كل شيء كيما راكم تشوفوا، هكا يقعد ال potager تاعك خاوي زعما مليح. وهنايا البنات هاد الكيش تاع السلق درته نهار قبل، قلت وجاني ما شاء الله، جاني من اروع ما يكون. قلت علاش لا ما نشاركش مع حبوباتي. شوفوا البنات اقتصادي وفي وقفه وجدي وبنين بنين بنين بنين. هنا soit تبغي ديريه غير هكا مع des jus شغل salé مع هكا jus حشا خفيف، sinon كيما تبغي ديري تاني mini quiche وديريهم مع ال soupe، فهمتوا البنات؟ ترافقيهم مع ال soupe ولا حاجة. المهم انا درت كيش كبير ودرت mini quiche، شغل كي les barquettes تاع بهاد la pâte، درت وحدين صغار وكيش واحد كبير. هنايا شا درت في la pâte البنات، la pâte brisée راني مشاركة معكم عده انواع، وهذه recette جديدة. شوفوا البنات انا هنا درت عيني ميزاني، الا درتي 500 غرام تاع فرينه ديري 250 غرام تاع الزبدة اللي تكون طرية. المهم الدهان يكون النص تاع الفرينة، فهمتوا البنات؟ الا درتي 250 غرام فرينه ديري 125 غرام دهان. المهم toujours الدهان يكون الدهان ولا الزبدة يكون النص تاع الفرينة. ومن بعد كي نديرو نحكمو هذيك الفرينة مع هذاك الزبدة شغل نبسوها مليح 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 حتى اللي نحسو هذيك الزبدة راهي دخلت نيشان في الفرينة، شغل الزبدة كاع ما تبقاش، هذاك الفرينة تولي لنا مبسه الله الله. من بعد في هذه المرحلة كما راكم تشوفوا، وماشي البنات غير من الفوق هكا تبسوا، من التحت تقعدي تخلطي، من التحت تقعدي تخلطي حتى الفرينة تاعنا تولي مرمله. من بعد في هاد هنايا دروك شنديرو، ديري الملح وديري حبه بيض تاني، هذاك البيض والملح تخلطيهم مع هذاك المكونات اللي عندنا. ومن بعد هنايا كاس ما نقول لك بارد ما نقول لك حامي، زعما تقدي ديريه من درجه حرارة الغرفة، normal يكون ما راه بارد ما راه حامي، normal يكون مليح. المهم ونقعدو نزيدو في هذيك الفرينة ونلمو في هذيك العجينة غير بشوية. هنايا ما نعجنوهاش كما راكم تشوفوا، غير بصباعي راني نلم، غير تلمي ما تعجنيش. هنايا في هذه الكمية انا 250 غرام تاع فرينه دات لي كاس ماشي عامر تاع ما. هذه هي البنات، ونقعدوا نلمو فيها حتى لين نتحصلوا على واحد العجينة اللي ما تكون طرية ما تكون يابسة، تكون شوية شوية. من بعد البنات نديروها هكا في sachet، نحطوها في الفريجيدير واحد قد ما تشد روحها، واحد الساعة قل ربع ولا نص ساعة، وهي كل ما خليتيها هي كل ما حكمت روحها تجينا مليحة اكثر واكثر. انا هنايا قسمتها بين زوج، النص كيما قلت لكم درته كيش كبير والنص الاخر درته في هادو الصغار هادو تاع ال mini quiche. ودرت كيما راكم تشوفوا رشيت هكا ال plan de travail تاعي بالفرينه. نعتذر البنات قلت لكم ما نمونطي لهمش دركا هاد la vidéo راهي واجدة من البارح، قلت كل ما نمونطي لهمش ما نديرهمش المونتاج اليوم قعد. Alors البنات نعتذر منكم. كيما قلت لكم نرشوا ال plan de travail تاعنا بالفرينه، ونقعد ندير نورق في la pâte تاعي كيما راكم تشوفوا. وشوفوا البنات ما تشدش كاع، شوفوا تجيكم ما شاء الله، راكم تشوفوا انا نحل فيها وهي تنحل معايا بكل سهوله. من بعد نحكم ال moule اللي ندخله لل four، ندير فوقه هاد la pâte هنايا، شغل ما تساح فيها ما والو. اصلا هاد la pâte تجي ما شاء الله، قلت لكم جربوها ورجعوا لي خبر في التعليقات. كيما راكم تشوفوا نقعد نساوي فيها في الاطراف هكا مليح مليح، باش من بعد شوفوا ما تخافوها لا تهود لكم من الاطراف من الحواف، ولا شغل الشكل تاعها يخسر ولا. هاد la pâte تجي قلت لكم من اروع ما يكون، وسهلة سهلة سهله. والبنات هكا راكي كارهه ماكش لاقيه شديري حشا على وقفه وانتي درتي حشاك الله الله. هنايا soit تبغي تعمريها بالدجاج والخضره، soit كيما انا بالسلق. المهم اي حاجة تكون عندك في الدار ديريها في هذا الكيش ودفعيها لل four، وها هو حشاك وجد معاك. هنايا تاني نحكمو فرشيطه كيما راكم تشوفوا، كيما قلت لكم نحكمو هكا فرشيطه نتقبوها مليح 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 مليح. علاش البنات نتقبوها؟ باش كي ندخلوها لل four طيب ما تطلعناش في الوسط، هكا تقد تتنفس. هنايا دخلتها لل four لدرجة حرارة 180، انا تاعي ماش حامي بزاف من الفوق ومن التحت. هنايا هذا هو السلق اللي كنت محضراته déjà معكم من قبل، donc انا دسيته الكمية هذيك اللي درناها غراتان، وهاد الكمية الزوجة كنت داستها. شوفوا البنات هنايا في هاد la farce ديري تحكمي حبه بصل تقليها مليح مليح مليح، ومن بعد السلق تاعك تكوني غاسلتها مليح مليح تاني، هو ديريه مورا اللي كنت قلة معاك البصل، ديري هذاك السلق شديري فيه مغرف صغيرة طوماطيس قوطي، زوج سنات توم، ملح، فلفل الكحل، وتخلطي مليح مليح مليح. ومن بعد ديري كمية من الفرماج في هذاك السلق وتغطي عليها على نار ناقصه وتخلي السلق تاعك يطيب معاك. هنا تبغي ديري معاه تزيدي معاه الدجاج، تبغي تخليه كيما هكا. انا من الافضل نفضله يكون بلا دجاج. في ال gratin possible تزيدي الدجاج، بصح في الكيش كيما هكا يجي شوية ثقيل بالدجاج. المهم ومن بعد موراني درت هذاك السلق تاعي في الكيش، نحكم هكا الفرماج. انا الفرماج كيما قلت لكم مانيش نديره فوق هكا les sauces وكاع، نديره من التحت باش يذوب ليك شغل، باش ما يجينيش هذيك الطبقة من الفوق يابسة، ويجي من اروع ما يكون. قلت لكم البنات هذه هي. ومن بعد هنايا ما درتش البيض بالحليب، درت crème fraîche هذه هنايا liquide، ودرت معاها حبه بيض، درت معاها شوية فلفل الكحل. ما نديروش الملح، حنا نعرفوا ال crème fraîche déjà مالحة البنات. donc نخلطها مليح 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 ونديرها فوق الكيش تاعي وندخله لل four، وها هو حشايه معايا خفيف ظريف بنين اقتصادي وساهل البنات، ما يشد لكمش كاع الوقت. هنا اللي ما عندهاش crème fraîche تقدي تستغني عليها، ديري غير البيض. كيما قلت لكم اللي ما عندهاش crème fraîche تقدر دير غير البيض وحدها، بصح بال crème fraîche يجيك خير وخير. ندخلوها لل four الطيب كيما قلت لكم على 180 ولا 170 درجه كل وحده وال four تاعها. هنا السلق طايب معايا، الكيش كيما شفتوني طيبته من قبل البنات. هنا من الافضل طيبوه عاد ديروا فوقه السلق باش ما يقعد لكمش خضر، هذيك العجينة من تحت ما تقعدش خضرة، شغل من الحواف يطيب بصح من الداخل العجينة تقعد خضرة. donc حتى نطيبوا هذيك la pâte brisée تاعنا في ال moule تاعنا، عاد من بعد نديروا فوقها السلق تاعنا. وهنايا هذا هو السلق تاعي حاضر ناضر معايا. شوفوا البنات جات هذاك la pâte brisée ما تجيش غليظة ولا تجي ما شاء الله. هذاك السلق تاني يجي واحد الطبقة ما شاء الله، والطبقة تاع ال crème fraîche وال fromage والبيض تاني تجي من اروع ما يكون. شهيتكم في الجنة حبوباتي، ونتمنى منكم تجربوه وان شاء الله يا ربي تعجبكم. وهنايا هادو هما les mini quiches درتهم في ال congélateur، خطره اخرى ان شاء الله ما نلقى ما ندير نجبدهم نعمرهم ونديرهم مع ال soupe، والله يجعل البركة. وهنايا نكون كملت معكم la vidéo تاعي، وان شاء الله يا ربي يكون عجبكم. الى فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.